اليوم رسمت في تريكولات اللي ما تحبهم، رسمت فيهم صوالح، درتهم كالزواق. رسمتهم صغار انا شكلتهم وشوف انا شكلتهم وشوف شوفوا شكلتهم وشوف. قولوا لي اذا شابه في طريقه اللعب. ورسمت هذيك هذه عرفتكم. شوفوا واش رسمت هذه. شوف واش رسمت هذيك اليوم هاكا. شوفوا يلبس معوات وي. شوف عجبكم؟ قولوا لي في التعليقات باش واليوم شريت كرطات على بوبو. باي باي.